السلام عليكم ورحمة الله. زوار قناة وهلور سبيس أو موقع وهلور سبيس، مرحبا بكم إلى هذا الفيديو الجديد الذي سنرى من خلاله تصحيحا لفرض الدورة الثانية، وهو فرض جد مهم على اعتبار أن راه كاين فيه تثبيت لما رأيتم في الدورة الأولى ولما سترونه في الدورة الثانية. يعني أن هذا الفرض فهو شامل متكامل، يعني لا جاب الله تبعتي الفرض كامل كتلاحظ من خلال التمارين ديالو فهو يحيط قريبا بجميع الخصائص المهمة التي يجب على أي تلميذ في البكالوريا أنه يعرفها. واحد طبعا التقنيات اللي يمكن التعامل بها مع النهايات، اللي يمكن التعامل بها مع الأعداد العقدية، مع الدول اللوغاريتمية، مع الدول الأسية، كلشي إن شاء الله غتعرفوه من خلال هذا المتابعة ديال هذا الفرض هذا إن شاء الله. الفرض بطبيعة الحال ما غاديش نديروه كامل في هذا الفيديو، غنحاول نقسموه إلى أجزاء. ما عليكم إلا كمل هذا الجزء هذا دوزو للجزء الثاني وهكذا حتى تكملون الفرض. الفرض كتكون ثلاثة ديال التمارين، فيه هناك تمارين أعداد عقدية، التمرين الثاني يتعلق الآن بالدول الأسية، والتمرين الثالث فيه دول الأسية ودول اللوغاريتمية، وكما قلت لكم فيه تذكير ببعض الخصائص اللي شفنا في الدورة الأولى كالدول العكسية كالاتصال كقابلية الاشتقاق، فجميع مصطلحات فهي مهمة جدا على اعتبار أنك مطالب بها في الامتحان الوطني. إذا كتذكير أيضا اللي مازال ما تابونا في لاشين ديالنا يضغط على الزر الأحمر الصابوني من أجل أن يصله الجديد، وكذلك باش يشجعنا على مواصلة العمل. إذا وتحية من هذا المنبر أيضا لكاع الناس اللي كنعرفهم والناس اللي كيتابعونا في الوهلو سبيس أو في القناة أو في الموقع أيضا، وأيضا يمكنكم متابعتنا على صفحة فضاء الرياضيات في الفيسبوك. إذا نبدأ بالتمرين الأول. التمرين الأول هو الأعداد العقدية. حل في السي المعادلة التالية، هي زد أس 2 ناقص جوج زد زائد جوج تساوي صفر. إذا نحل المعادلة. زد أس 2 ناقص 2 زد زائد 2 تساوي صفر. وانا دائما كنقولها لكم، حاولوا ملي شفتوا دابا الفرض وقفوا الفيديو وحاولوا تجاوبوا على السؤال بنفسكم، حاولوا تبذلوا واحد المجهود حتى لا تورثوا انفسكم الكسل الدماغي، باش ما خدمتي الدماغ ديالك في جهة الحل، سواء لقيتي الحل ولا ما لقيتيش الحل، ولكن ذاك المجهود فهو يعود بالنفع على الدماغ وعلى الخلايا العصبية، لان هذوك الخلايا العصبية كتعرفوا بانهم كيديروا لي كونيكس بيناتهم، وهذوك لي كونيكس ما كيتكونوا الا بواحد المجهود ذهني فكري، وهذا هو اللي كيقوي الدماغ عند التلاميذ. اذا لا تستهينوا بالعمل ديالكم. اذا المعادلة من الدرجة الثانية بطبيعة الحال ملي كنبغيو نحلوها راه كنبحثوا على المميز، لو ديسكريمينون. دونك المميز هو هذا. لاحظتوا مرة غنعطيكم مصطلحات بالفرنسية باش تعودوا عليهم كذلك، لأن العام الجاي مطالبون نتوما باش تقراو العلوم بالفرنسية، دونك خصكم توجدوا راسكم من هذا العام. دلتا بي أس 2 ناقص 4 أس سي، هادشي راه كلكم كتعرفوه. بي هو ناقص 2 أس 2 ناقص 4 في 1 في 2، الشيء اللي غيساوي 4 ناقص 8 يعني ناقص 4. الناقص قلنا كنحولوه اللي هو إي أس 2، على اعتبار أن ناقص 1 هو إي أس 2 حتى يسهل إدخاله في الجذر مربع. إذا الجذر مربع دلتا هو الجذر مربع ديال 4 إي أس 2 اللي غيساوي جوج إي. إذا الحل الأول ناقص بي ناقص جذر دلتا، هادشي راه ساهل كتعرفو ديروه، ناقص جوج إي على 2 تساوي 1 ناقص إي. الحل الثاني ناقص بي زائد جذر دلتا، يعني 2 زائد جوج إي على 2 اللي كتساوي 1 زائد إي. السؤال الثاني، اكتب حلي المعادلة على الشكل المثلثي
والأسي، الشكل المثلثي والشكل الأسي. إذا كتعرفوا بأن باش نديرو الشكل المثلثي أو الشكل الأسي ديال شي عدد عقدي نبحث له أولا عن المعيار ثم العمدة. Alors pour trouver la forme trigonométrique الشكل المثلثي تيخصنا المعيار وتيخصنا العمدة. إذا نبداو بالعدد الأول. العمدة هو l'argument. أول حاجة هي المعيار. المعيار كتعرفوا هو المسافة اللي كتبعد بها النقطة التي تمثل هذا العدد عن مركز أو عن أصل المعلم العقدي اللي هو أو. معروف أنه كيساوي الجذر المربع ديال الجزء الحقيقي أس 2 زائد الجزء التخيلي أس 2. لاحظوا معنا الجزء التخيلي هنا هو ناقص 1. إذا بعد حساب 1 زائد 1 هي 2 هي جذر 2. إذا ماذا سنفعل الآن؟ سنحاول هذا العدد العقدي ديالنا نحاول أن نعمل بجذر 2. كنعملو بداك المعيار وموديول. عامل الحاجة اللي عملتي بها كتعاود تقسم عليها بحال ما درتي والو، يعني 1 على جذر 2 ناقص، وعندكم تغلطوا في هاد الإشارات ناقص إي في 1 على جذر 2 يساوي جذر 2 عامل لي نضربو هنا في جذر 2 وهنا في جذر 2 باش ندخلو من الجذر في المقام، غتولي عندنا جذر 2 على 2 ناقص إي جذر 2 على 2. وهذا كما كتعرفوا في القياسات اللي عندكم هو أن الكوسينوس اللي كيعطينا هاد جذر 2 على 2 أو الزاوية اللي الكوس ديالها هو جذر 2 على 2 والسينوس ديالها هو ناقص جذر 2 على 2 هي ناقص بي على 4. إذا جذر 2 عامل لي كوسينوس ديال ناقص بي على 4 زائد، كتلاحظوا بأن الشكل المثلثي دائما فيه زائد ما فيهش ناقص، إي سينوس ديال ناقص بي على 4 على اعتبار لا عوضتي كوس ديال موان بي على 4 غيعطيك جذر 2 على 2، عوضتي السينوس ديال ناقص بي على 4 غيعطيك ناقص جذر 2 على 2، تما جا داك ناقص، اما هنا راه كاين زائد في الشكل المثلثي. إذا هذا الشكل المثلثي ديال العدد الأول. الشكل الأسي راه ساهل جدا، مادام لقينا المعيار ولقينا العمدة وقيلا ما بانش لكم هذا الشيء اللي درت دابا، غادي نحاول نعاود هذا الشيء اللي قلت دابا لأن هربت الصورة من الكادر. قلت بأن باش نلقاو الشكل المثلثي ديال شي عدد كيخصنا نلقاو المعيار ديالو ها هو، ومن بعد كنشدو داك العدد وكنعملو بالمعيار وكيعطينا هذا الشيء، ومن بعد كنحسبو كنلقاو جذر 2 على 2، من بعد شنو هي الزاوية اللي الكوس ديالها قلنا كيعطينا جذر 2 على 2 وناقص جذر 2 على 2 هي ناقص بي على 4. إذا الكوس ديال ناقص بي على 4 زائد إي سينوس بي على 4. هذا هو الشكل المثلثي. قلت الشكل الأسي هو، إذا كنبداو دائما بالمعيار وكنضربوه في أو اللي هي ليكسبونونسيال ديال إي في ناقص هاد بي على 4. إذا إي مضروبة في العمدة. إذا مادام العمدة سالب كنسبق هذاك ناقص دابا هو الأول دابا إي بي على 4. هذا هو الشكل الأسي لا فورم إكسبونونسيال. بالنسبة للعدد الثاني بنفس الطريقة عندنا زد 2 هو 1 هذا مرة زائد إي، المعيار ديال زد 2 نفس الطريقة اللي قلنا الشكل الجزء الحقيقي زائد الجزء التخيلي غيعطينا جذر 2. إذا زد 2 تساوي نعمل بالمعيار لنحصل على 1 على جذر 2 زائد إي 1 على جذر 2. دائما أنا كنصح التلاميذ ديالنا وشيرو دقة دقة ما تزربش، ماشي أي واحد كيدير الرياضيات هو اللي كيكون عنده السرعة في الأداء وداك الشيء، لا، اللي كيدير الرياضة هو اللي كيكون غادي بشوية وبمراحل منطقية وكيكون غادي واصل قال لك دوسمون مي سيغمون. اللي غتساوي جذر 2 عامل لي
جذر 2 على 2 زائد إي جذر 2 على 2. إذا الزاوية اللي الكوس ديالها هو جذر 2 على 2 والسينيس ديالها هو زائد جذر 2 على 2 موجب حتى هو هي بي على 4. إذا زائد 2 في شكله المثلثي غيكون هكا. المعيار في كوسينوس ديال بي على 4 زائد إي سينوس ديال بي على 4. بطبيعة الحال ملي كنلقاو الشكل المثلثي يسهل كثيرا أننا نوجدو الشكل المثلثي اللي هو لو موديول المعيار فوا ليكسبونونسيال، هاد المرة إي بي على 4. وهذا هو الشكل المثلثي للعدد الثاني. ننتقل الآن إلى السؤال آخر اللي هو جيم. استنتج حلول هذه المعادلة إي بزد بتي زد زائد 3 إي زائد 3 الكل استثناء ناقص 2 إي زد زائد 3 إي زائد 3 زائد 2. لاحظوا أن استنتج معنى أننا ما وجدناه في السؤال الأول سينفعنا في إيجاد الحل هذا السؤال هذا جيم. إذا نكتبوا بعد هذه المعادلة إي زد زائد 3 إي زائد 3 الكل أس 2 ناقص 2 إي زد نفس العدد زائد 3 إي زائد 3 زائد 2 تساوي 0. لاحظوا شنو حلينا حنا في الأول. واحد المعادلة على الشكل التالي في السؤال الأول، واحد المتغير أس 2 ناقص 2 في هذاك المتغير زائد 2 تساوي 0. لاحظوا أنها نفس المعادلة عندنا هنايا، عندنا واحد المتغير هو على شكل حدود، حدودية من الدرجة الأولى، نفس المتغير هو هنايا. إذا ما علينا إلا أن نتبع تقنية تغيير المتغير لو شونجمون دو فاريابل. إذا باش نحلو هذه المعادلة بالاستنتاج ديالنا نضع غرون زد كيساوي إي فوا بتي زد زائد 3 إي زائد 3 لتصبح هذه المعادلة غتولي على الشكل التالي. مادام هذا هو غرون زد إذا المعادلة تكافئ زد أس 2 ناقص 2 زد زائد 2 تساوي 0. وهذه المعادلة عرفنا الحلول ديالها، عندنا 2 ديال الحلول. زد واحد تساوي 1 ناقص إي، هذا غرون زد، كنهضرو على زد كبير دابا، أو زد 2 تساوي 1 زائد إي. إذا الآن علينا أننا نرجعو لتغيير المتغير، نقولو إذا كان هاد غرون زد كيساوي 1 ناقص إي، فإن هاد الشي هو اللي غيساوي 1 ناقص إي، فإن إي زد زائد 3 إي زائد 3 كيساوي 1 ناقص إي. ونحن أمام معادلة من الدرجة الأولى، قلنا الحل ديال هذه المعادلة شنو هو البحث عن هذا الزد هذا. إذا هذا هو اللي كنقلبو عليه دابا هنا، عطانا تبسط يعني العبارة تم تبسيطها، عندنا معادلة من الدرجة الأولى، إذا نبحثو على الزد. إي زد يساوي
كاع دوك الاعداد اللي ما فيهمش الزد كيمشيو للطرف الاخر. اذا غتولي عندنا واحد ناقص اي بقات بلاصتها، غيمشي عندها ناقص 3 اي وغتمشي عندها ناقص 3. اذا اي زد يساوي ناقص اي ناقص 3 اي هي ناقص 4 اي، ناقص 1 ناقص 3 هي ناقص 2. إذا زد يساوي ناقص 4 إي ناقص 2 على على إي إلا بغيتو. ممكن أيضا نضربو هنا في إي ونضربو هنا في إي إلا بغيتو، حتى هي طريقة. كاين اللي كيضرب هنا في إي ويضرب هنا في إي ومن بعد كيبقى ليه هنا ناقص 1 وداك ناقص كيمشي ليه. كما عجبكم ديروا. حنا غنديرو دابا هاد الطريقة هكا، وفي الحل الآخر غنوريكم الطريقة الأخرى مزيان تعرفوهم بجوج. إذا زد يساوي، غنضربو هنا في إي ونضربو هنا في إي دابا باش نتخلصو من إي في المقام، ناقص 2 على إي. ممكن إلا بغيتو نمشيو دقة دقة كاع أن إي في ناقص 4 إي هي ناقص 4 إي أس 2. كاين اللي كيكتبها حرصا على أنه ما يوقعش غلط في الإشارة، وكاين اللي كيبغي يحسبها مباشرة تيقولك أنها كتساوي 4. وهانتوما غتشوفوا راه كلها والطاقات ديالو كلها والكيفية باش كيخدم. أنا كنقول دائما الحاجة اللي فيها الحرص يكون فيها حريص. هنا راه غنضربو في إي تا هو إي في إي، ضربنا هنا وضربنا هنا، إذا عطاتنا هنا إي أس 2 يساوي، إذا ناقص 4 إي أس 2. إي أس 2 هي ناقص 1 ناقص 4 هي 4 ناقص 2 إي على ناقص 1. إذا هاد ناقص 1 إلا مشى لهنا غيبدل الإشارة. إذا زد يساوي ناقص 4 زائد 2 إي، وهذا هو الحل الأول ديال هاد المعادلة. الآن إذا كان نشوفو دابا إذا كان زد، إذا كان غون زد كيساوي 1 زائد إي، إذا في هاد الحالة إي زد زائد 3 إي زائد 3 غتساوي 1 زائد إي. نفس الطريقة تاني غنديرو إي زد تساوي، وغندو هادوك الطرف لهيه هنا غنوريكم الطريقة الثانية، ناقص ناقص 3 إي ناقص 3. إي زد تساوي، إذا إي هاد المرة ناقص 3 إي هي ناقص 2 إي، 1 ناقص 3 هو ناقص 2. قلنا غنضربو هنا في إي، ضربنا هنا في إي ونضربو هنا في إي. إلا ضربنا هنا في إي اش غيوقع؟ غتعطينا ناقص زد، ولا ضربنا هنا في إي غتعطينا 2 وهنايا ناقص 2 إي. ضربت هاد الطرف في إي وضربت هاد الطرف في إي، ولا ضربتي هاد الطرف كامل في إي غتضرب هادي في إي وهادي في إي وغتعطينا هاد النتيجة هادي. هاد الناقص غندوه للجهة الأخرى. إذا زد يساوي ناقص 2 زائد 2 إي، وهذا هو الحل الثاني لهذه المعادلة. إذا كنظن بأن الوقت ديال هذا الفيديو الأول انتهى. سأكمل في الفيديو الثاني إن شاء الله لمتابعة هذا الشق الثاني اللي هو نعتبره أنا شق هندسي يتعلق بكل ما هو هندسي وبأنواع التحويلات اللي عندكم في المستوى العقدي. اللي غنشوفه بالذات هو الدوران، وأيضا تحديد طبيعة المثلثات، وكذلك النقط المتداورة لي بوان كوسيكليك. هادشي غتشوفوه إن شاء الله في الفيديو الثاني. إذا تابعونا وما تنساوش تبارطاجيو هذا المحتوى مع الأصدقاء ديالكم حتى تعم الفائدة. ولا عندكم شي تعليق مرحبا به، ولا باش نصلحوا حتى حنا العمل ديالنا ونجودوه. إلى ذلكم الحين ها هو الأستاذ رشيد وهرور يحييكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.